لاباس عليكم؟ كلشي بخير. نتمنى تكونوا تستافدوا من الدروس اللي كنقدم لكم. عندنا اليوم درس جديد وهو جلابه سبور بحال شكل ديال لي سيرفيت اللي كنلبسو بسنسله. هي سنسله غير نصدق وجويبات مونطو كتلبس سبور مع سبرديلات. غادي نوري لكم الموديل وغنفصلوه دابا معاكم وغادي نمونطيوه ان شاء الله. نتمنى يعجبكم وتطبقوه ان شاء الله. ودائما ما تنساوناش ديروا لي لايك الفيديو الى عجبكم وتبارطاجيو وتشتركوا معنا في القناه باش يوصلكم دائما الجديد اللي كنقدمه ان شاء الله. يلا على بركه الله غادي نبداو. عندنا هاد الجلابه مسدوده من القدام وهي سلسله من الصدوق. الوغ كنشدو الثوب كنطويو هكا على جوج، كنطوي غير النص باش ناخذ يعني القدام يجيني مسدود. كنشق البلاصه اللي بغيت فيها السلسله كنطوي هكا على جوج. ما عندي الثوب عريض كنطوي الثوب الى عندي جوج ونص. ما كنديرش هاد الطريقه ديال الفصاله. الى عندي جوج ونص كنخرج الظهر فيه القطاعي وكنخرج القدام مسدود. غادي نفصل معكم من بعد كيفاش تفصلوا الثوب تاع جوج ونص مره اخرى ان شاء الله. دابا هاد الثوب وافي فيه العرض. هاد الثوب اصلا ديال هاد الثوب اللي كنفصلوا بهم هاد الجلاب سبور اصلا تيكونوا فيهم متر 70 متر 80 في العرض. ما فيهمش تيكونش فيهم متر ونص العادي النورمال اللي في الثوب اللي تيكون في الثوب كاملين. هادو تيكون فيهم متر ونص عفوا متر 70 متر 80. هادشي علاش كيعطينا كناخذوا فيه راحتنا في الفصاله. الوغ كنبداو الثوب كي قلنا تنطويو هكا على جوج باش يجينا الثوب مسدوده. كناخذوا الطول ديالنا ديال 6 متر و46. ناخذوا طول متر و 46 كنزيدوا 4 سنتيم ديال الخياط باش يبان لكم. فوالا كناخذوا دائما 8 على 8 كنسدو وكل عادي ديال الجلابه القب. هذا قب كابوتشو. كناخذوا الطريقه ديال اللي كنمشيو لها دائما ديال الفصاله. كناخذوا الصدر مقسوم على جوج زائد جوج. عندنا الصدر مقسوم على جوج. هاد السيده عندنا 31 ونص غنزيدوه جوج سنتيم هي 33 ونص. كناخذوا 33 ونص على طول البياسه كامله. الطريقه كنديرها مبسطه. من بعد ما باقيش غندير معكم الطريقه، ندير معكم الطريقه اللي كندير انا دابا. كنحاول في هذه البدايات نخدم معكم بالطريقه سهله باش نمشي معكم هكا لي زيتاب. انا كنفصل دغيا غنحط ندير نقيطات وكنقطع. دابا انا كنمشي معكم بهذه الطريقه حتى تركزوا معايا مزيان وتفهموا البلاصه فين تيكون والعبر ديال البيست والعبر ديال الكتيفات وكاع داكشي تفهموه. ابخي راه ان شاء الله غادي نمشي معكم بالطريقه الاحترافيه كي كنديروا حنايا وتنسطروا ديريكت. الو غناخذوا كي قلنا على طول البياسه كناخذوا ديك 33 ونص فاصله 5 على طول البياسه. من بعد كنمشيو للكتاف الكشيفات. الكتاف عندنا 28 ونص زائد 1 23 ونص. 23 ونص كنعبروها من جهه الكول هنا. كنهبطوا في بلاصه كي درنا الكتاف 4 سنتيم. من بعد كنسطروا لديك الربعه اللي هبطنا بها. كنهبطوا من الفوق الصدر مقسوم على جوج
ايوا عندنا هنايا 31. كاين دائما انا كيف قلت لكم انا راه كنعبر الصدر على جوج، من بعد كنعبر التقويره الا جاتني كثيره حتى نقصها. المهم واخا كنمشي معكم بالقاعده كنوريكم حتى النقيطات اللي كنضيف انا كندخلهم لكم كندخلهم في الدروس. الوغ كنرجعوا بثلاثه كما العاده، وكنهبطوا بخط مستقيم. هذا الخط كنسطروه. انا دابا ما غنبقاش باقي نسطرو معكم، صافي غتكونوا فهمتوا شحال من مره سطرنا. كنرجعوا بثلاثه، حنا رجعنا بثلاثه من الراس ديال الكتف، كنعلموا هاد ثلاثه كنحطوا الساطين ونهبطوا به ديريكت، وندير ليه بحال هكا ونقسموا على جوج، وكنحطوا نقطه في داك النص باش نجيو نتراسو. انا كنتراسي معكم باليد، ما كنتراسي معكمش بالمسطره تاع التركيز. هنا كيجي داير ديك النقطه، هنا كيمشي ديريكت. هنا هو اللي شرحت لكم، عندي في الدوره ديال السيده عندها 31 في الدوره، غادي نعبر هذه الدوره هكا اللي عندي فيها 32 33 راه مزيانه. لحقاش غيمشي سنتيمتر الخياطه سنتيمتر الخياطه غتبقى لينا 31 ديالها، يعني العبار هو هذاك، ما غاديش نقص ما غادي نزيد. صافي غنهبطوا البيست باش نخرجوا ايفاسي. كنهبطوا السيده عندها 47، هنا اصلا كنهبطوا ب 42 هي ستوندار. السيده شويه عندها لا بواترين، كنهبطوا ليها 47 وكنهبطوا 47. كندخلوا من ديك 47 بجوج لداخل، ندخلوا ب 47 لجوج لداخل. من بعد كنهبطوا ب 60 اللي هي عبر الباسان، باش نعرفوا الباسان ديالها فين غنخرجوا باش ندخلوا عليه في الطراساج ولا لا. الوغ عندنا الباسان 30، دونك 30 جات داخله، ما نخافوش كاين هنا جات داخله على راسنا، يعني ما غاديش فاش غنسطروا ما عندناش مشكل، غنسطروا عادي من هنا. فوالا كنحطوا مسطره في ديك 2 سنتيم اللي دخلنا بها ديال البيست، كنشوفوا جهه الباسان ياك ما دخلنا عليه، المهم هو داخل عليه في المشكل. صافي نسطروا الايباسي ديالنا. هنا كنخدموا بيدي، هنا كندورو غير بيدي، كنجيبو من جهه الايباسي وندورو جهه التركيز. صافي هاي البياسه ديالنا نشطه. غادي نقطع دابا من العاده، كنجي لهنا فين غندير الساسه، كنعبر واحد 35 السطوح ديال الساسه 35 هكا. كنعلمها غنشقو بالنص. احنا قطعنا بياسه، نوريكم هادي تنشقو هاد الشقه هادي. هلا صافي كنشقو هاد الشقه هادي فين غنديرو السلسله نصدق. صافي دابا غنطراسيو الظهر، غندوزو للدار ان شاء الله. عاودنا طوينا الثوب، كناخدو الدوفا اللي فصلنا كنحطوها كيف ديجا وريتكم. نقادوها مزيان، فوالا هي كنحاولوا نقادو الدوفا مزيان حيت عندنا الدوفا لاصقه. نحاولوا نقادو باش اللباس يجيو قد ها هو هنايا قد
كنجيو كيفاش نعبرو شويه باش نبين لكم. غنهبطو باش يبان لكم الخدمه اللي غنخدمو هنايا. فوالا هنا غنجيو كما العاده كيف كنديرو للظهر. شوفوا 8 ديالنا، هي 8 سنتيمتر تتكون في التقبيره. نقربوا هذا الكتف باش نشوفوا العبره واش هو هذاك 8. كنطلعوا ب2 سنتيم، هي 2 سنتيم، عاود هنا 2 سنتيم كنسطروه. كنسطرو ديك الجوج لديك الجوج. كنجيو هنا باش طلعنا وسطنا هاد الكوا هذا، كنجيو بحال كنميلو هكا تيجي مايل باش ما تجيناش ديك التقنيطه في القطعه. كنميلوها باش تجي هكا طلع 2 سنتيم. ديما الظهر تيطلع ب2 سنتيم على القدام، الخلف تيطلع على الامام ب2 سنتيم دائما باش ما تلقاوش مشكل في اللبسه ديال البياسه. كنجيو لهنا للنص كنخرجوا بسنتيم من هذا النص وكنمشيو بها هكا على الحرف. هنا تيبقى قد هنا خارجين سنتيم غاديين وندخلوا عاوتاني على الحرف. صافي هذه هي الخدمه. اين فوا كنحطوا الدوفا كتولي عندنا الخدمه ديال الظهر ساهله. ما وريتكمش انا الخدمه ديال الظهر بوحديتها، تنوريها لكم هكا عمليه وسهله باش دغيا تجيكم بسيطه وتفهموها، باش ما نعكسكمش على الفصاله تقولوا فيها خدمه بزاف. دغيا غادي تعلموا ان شاء الله. نقطعوا الظهر حتى هو. صافي بحال هكا كيفاش يجي. صافي غنكملوا هنايا القطعه ونرجع معكم باش نفصلوا الكميمات والكابوس. دابا غنخدموا الكميمات. نورمالمون كنطوي الثوب وكنخرجوا منه 2 كميمات. انا لقيت ديفو في هاد الثوب، ماشي ديفو غير ديك اللي عند المول الثوب كيبدا يحط الثوب هكا فوق البيسطه ديال الثوب فكتنفق. ما بغيتش نعمر نديرها لا تمشي ما تصلحش بلا شي حاجه تبقى ليا منفخه هكاك. بغيت نفصلكم بكم من هنا ونفصلكم اخر من الطرف الاخر. غنفصلكم واحد من هاد الجهه ونفصلكم اخر من ديك الجهه باش ما نطيحش في شي مشكل مع داك الثوب. الوغ عندنا الطول ديال الكمام 63. غناخذوا الطول 63 ونزيدوا 4 سنتيم ديال لوغلي. كناخذوا كيف قلنا تنهبطوا من هنا السر مقسوم على 4 هي 15 السيده. الصدر مقسوم على 4. من بعد كنسطروها. من بعد كناخذ واحد الخط اللي عندنا شحال عندها 31 في الدوره التركيز. كناخذوا تجينا 31 فعلا هي 31 من هنا لهنا 31. كنشدوا هذا الخط هذا كنسطروه. انا ما بقيتش كنسطرو، انا غير كنسطر دابا على ودكم باش تفهموا. من بعد كيف قلت لكم غنولي نخدم معكم بلا قوه التسطار، ما غاديش نكثروا هذا التسطار اصلا كيبدا يعطل هذا التسطار. بياسه كتوليو تفصلوها دغيا. من بعد ان شاء الله شويه غنمشي معكم خطوه خطوه حتى توليو كل مره تنحيد لكم حاجه، كل مره تنحيد واحد اللعيبه وكنمشي معكم حتى تتعقلوا مزيان على كلشي. كنتو السنتيم كيف قلنا كنقسمو من النص. هنا هاد النص هذا النص كنعاودو نقسموه من النص كيف قلنا. كنطلعو بسنتيم كنهبطو بسنتيم كنقسموه هنا من النص وكنطلعو بسنتيم. هادي غنخدمها معكم بلا ما نطلع بسنتيم مسموع. غنخدمها معكم ديريكت. من بعد ما غاديش تطلعوا غادي تطلعوا به، ماشي ما غتطلعوش به، ما غاديش تعبروا وتعاودوا تقسموا داكشي. كتشدوا غير النص هكا وكتمشيو بيديكم كتشوفوا هذا النص هكا كتعبروا سنتيم كتبان لكم سنتيم. انا هكا نخدموه من بعد هكا، يعني بحال كتجي مايل وكتطلع توصلي النص كتبان لك كتوصلي النص كتبداي تطلعي وكتبداي غاديه ثاني وكتهبطي حتى تجيبي للحد ديال القطعه.
ديال النص اللي علمناه. من بعد كتعاودي غاديه بشويه وكتطلعي توصلي الوسط، كتطلعي بسنتيم وكتبداي غاديه وكتميلي. هادي كنخدموها بلا عبر، مي نتوما ضروري تعبروا في الاول حتى ايديكم كتعود من بعد. الوغ هذا النص هذا هو كيف قلنا، ها هو قسمناه، ها هو هبطنا بسنتيم، ها هو نفس داك العبر اللي خصنا نخرجوا به فعلا. هنا كيف قلنا كنطلعوا بحال هكا باش تبان لكم. هنا كنقسموا تعاود على النص، ها النص ها هو سنتيم، نفس البلاصه اللي طلعنا فيها. يعني هذه مع التعود بطبيعه الحال. من بعد ما غاديش تبداو ديروها، غتبداو تخدموها بلا طراساج. حدكم هادشي كله غتبداو ديروا غير بحال هكا. هاد الاولاني غتقسموا على النص، ومن بعد تحطوا فيه تعلموا، ومن بعد تخدموا بلا ما تعلموش. مي ما داك شويه بشويه كيف قلت لكم. كل مره نحيد لكم واحد الحاجه تركزوا على كلشي. كنمشيو دابا لراسلكم، كنشوف شحال فيه 14، كنديرو 15 على حساب. كنزيدو سنتيم ديال الخياطه. ناخذ هذه طاحت لي وناخذها هادشي ونسطرو من تركيز هنا لكم حتى 15 دقيقه. لا مزيان هذا طوال شويه غادي نعاود ندير باش نكمل. صافي ها هو الرقم ديالنا. غادي نقطعوه لكم الاخر عليه تما كاينه، ومن بعد ندوزو للقب ان شاء الله. دابا غنخدمو القب حيت تكون في الخياطه. هاد الجهه دائما كنديرو فيها 30، هذا تكون في الخياطه كنديرو 34. 30 ديك 4 ديال اللغلي اللي كان هنا عندي واحد في الثوب. غنخدم تقنيته ديال الثوب لهادشي، ونخدم هنايا القدام ديال القب. دائما كنلعبوا مع الثوب كيف ما هو قدامنا. كنشوفوا الجهه اللي كنشوفوا هنايا. هنا غندير ليها قب صغير كنديرو فيه كيف قلنا 28. السيده كبيره ما غاديش تبغي قب صغير، غندير ليها فيه 30. كيف قلت لكم كتمشيو حتى ل 34، تقدروا ديروا حتى 34 على حسب اللي بغات السيده. اما القب النورمال اللي كنديرو في الجلال العاديين اغلبيه تنديرو 28 في هاد العباره هذا. هنا غنعبطو بواحد 5 سنتيم. ديك الخمسه كنجيبوها للقنت، كنفطروها للقنت بحال هكا. من بعد خط كيف العاده، خط مستقيم من هاد العبار طويل على 2 ونص. نورمالمون عندنا فيه 40. ملي كنديرو هنايا هنا كنديرو نورمالمون عندنا القب فيه 30 على 40. ملي كنجيو هنا كنديرو 28. دائما هنا كنرجعو ب 12 اولا كنخرجو ب 12. لا كانت هنا جبنا 30 درنا فيه 30، دائما هنا تتبقى لنا 12. دائما 12 ما كنقصوهاش، ماشي حيت زدنا ديك الجوج هنا نقصو هنا نديرو 10 مثلا، لا دائما الخرجه هنايا 12. هنا كتبقى 12 بحال قلنا. دابا تولي هنا 48. باش تفهموني دابا عندنا القب هنا تنديرو فيه 30. القب الاغلبيه تيوصلوني عليه باش نشرحوا لهم مزيان. هنا 30 على 40 في النورمال ديال القب. هنا عندنا القب فيه لوغلي يعني ديال جلابه صبور، ما فيه لا سفيفه لا حتى شي حاجه. دونك غنديرو هنايا 30 وغنزيدو 4 سنتيم ديال لوغلي. 4 سنتيم غنسطرها لكم باش تكون واضحه وباينه لكم.
هذا 4 سنتيم. ها هي هادي ديال اللوطي، ديال اللوطي كتمشي على حاشيه القب كامل. دونك هادي 4 سنتيم ديال اللوطي. هنا نورمالمون كنمشيو 28 قب صغير. السيده ما بغاتوش صغير درت ليها 30. كيف قلت لكم كنمشيو 30 32 حتى 34 على حسب السيده قداش بغات القب. دونك كنشدو ديك 30 كنهبطو ب5 وكنردوها للقنت ديال القب. من هنا لهنا دائما كتكون تتبقى عندنا 12 في النورمال. باش نديرو 40 ولا 30 تبقى لنا 12. دونك هنا ملي زدنا ديك 2 سنتيم ديال 30 لهنا، هنا غتبقى 10 ولكن غنديرو 12. غنزيدو 2 سنتيم داكشي اللي زدنا هنا كنزيدوها صافي. هذا النص ديال القب كيداير الخط كيف قلنا. كنمشيو هكا كيف ما العاده، كنجيو هكا خارجين من السنتيم ولا داك النص وندخلو كنقورو للقنت. ها القنت و 4 سنتيم. هي ما كنجيبوش 4 سنتيم، كنخليو هادي حتى هادي غتطول صافي. هذا هو القب نقطعوه. كنجيو لهنا لهاد القنيس حيت فيكم كيف قلنا هذا جلابه سبور. كنجيو للقنت كنديرو 10 نعبرو 10 على 10. قرب عليكم باش تبان القنت اللي فيه 30 كنهبطو ب5 وكنرجعو للقنت هو اللي كنديرو 10 10 وكنقورو بحال هكا بحال اللي كتطلع من هنا هكا باش كيجي هكا داير. كنديرو هادو في جلاب السبور، ما كنديروش مقدمات بحال الجلابه العاديه، كندورو بحال هكا. كيمكن لينا نقطعوه كيف ما يمكن لينا نخليوه في الخياطه. تنبغيو نخيطو هكا. انا غادي نقطعو باش تشوفوا كيفاش يجي. صافي بقى لنا الرفير والجويبات ما غاديش نديرهم بالثوب، غنديرهم لا بالجلد بحال اللي في الموديل. هنا غادي نخدم الروفير والجيب اللي غنديرو الجيب ديجا خدمته معكم في جيب مونطون. درت لكم واحد جيب مونطون في واحد المونطو صغير. درت لكم جيب مونطو كيفاش تخدموا جيب مونطو بالكرام. درت لكم في واحد البياسه غير صغيره ما مخدوماش، غير جيب مكتوبه العنوان ديال الفيديو غير جيب مونطو. هذاك الجيب هو اللي غادي نخدموه ان شاء الله، هو اللي غادي نخدموه في هذه البياسه. غناخذ دابا الروفي غنديرو 8 على 8 دابا باش غنفينيو القب 5 كنمشيو 5 هنا بحال الكتف كنهبطو 4 سنتيم بحال الكتف ديال القدام كنسطروه بحال هكا. كنديرو شوف ديك 5 من بعد كنمشيو طويل بحال هكا. نقدروا نسطرو حتى بالمسطره هكا صافي. غير الروفير ديالنا واجد.
كنقسموهم بحال هكا حيت عندنا قدام حلو. هذا هو الروفر غنكينو به. صافي كيف قلت لكم الباندا ديال الجيب كنقطعها من الجلد نوار، والعمارات ديال الجيب هما اللي غادي نقطعهم بالثوب. حيدو الجيب، العمارات ديال الجيب كنقطعو جوج من الثوب وجوج من الدبلور. ديجا هادشي كله وريتو لكم، غنعاود دابا نوري لكم غتوليو تعرفوا اشنو هو الشيء كيفاش يتخدم كلشي. ناخدو مستطيل كيف قلنا، يكون فيه 34 هكاك، هي 34 ولا 22. كنشدو هاد المستطيل هذا، كنشدو هاد القنت هذا وكنجيبو بحال هكا، بحال كنميلو باش نقطعو الجيب. هادو العمارات ديال الجيب، وغنقطع بحالهم على الروفر، على الدبلور حيت جوج بحال هادو الا خدمت بهم جيب واحد يجينا غلط. كندير واحد في الجيب وواحد اخر من الدبلور، هذا الجيب وهذا الجيب، وتندير بحالهم بالدبلور. صافي الباندا اللي غنقطعو من الجلد غنقطعها بحال هكا، نطراسيها لكم، تنقطعها من الجلد. نشدو باندا، تحاول تكون عندنا فيها الطول ديالها 20، نديرو 20 على 5 سنتيم. ديال الباندا بحال هاد الباندا نقطعوها من الجلد. غادي تشوفوها معنا في الخدمه ان شاء الله. غادي نخدم معكم اغلبيه لي فيديو اللي كندوز فيهم بهاد الفصالات، اغلبيتهم كنمونطيهم معكم باش ما تقولوش، باش ما كاين اللي ما يعرفش كيفاش كيتمونطا هذاكشي اللي في الصوت. اغلبيتهم راه كندير لكم فيديو ديال الفصاله، ابخي كنلوح الفيديو ديال المونتاج ديالو كيفاش تيتمونطا المونطو كيفاش كيتخدم. الوغ هاد الباندا هادي كنديرو فيها 20، كنحاولوا كنديرها شويه وافيه. نقدروا نديرو فيها 20، تقدر نديرو فيها 24 ماشي مشكل، لحقيتاش عندنا الباندا تتخدم دابا بالطريقه ديال الجيب. باش تخدم كيخص تكون وافيه باش نقدروا نفينيو من الجناب. المهم هاد التفاصيل هادو غادي تفهموهم في الخياطه، يعني ملي نكونوا كنمونطيو البياسه عاد غادي تفهموا علاش ما كنجيبوش، حيت حنا الجيب اغلبيه كنديرو فيه 16، كتبقى في الباندا 16 هي اللي كتبقى. داكشي اللي باقي الزائد باش تنفينيوه من الجناب بجوج. المهم حيت الطريقه ديال هاد الجيب غادي تشوفوا معنا في الخدمه ان شاء الله، غتفهموا علاش خصنا نديرو فيها في الباندا اكثر من 18 نورمالمون، حيت اللي فصلت معكم جو كخوا اخر وحده تنديرو فيها 18 باش يبقى لنا فيها 16. هذه كنديرو فيها من 20 24 في الطول على حسب فينيسيون ديال الجيب. ان شاء الله غادي تشوفوا معنا في الفيديو ديال الصاله. نتمنى تستافدوا معنا من هاد الفيديو اللي كنقدموا لكم. ما تنساوش عفوا تشجعونا بالتعليقات ديالكم بلي جيم وبالاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم الجديد ان شاء الله. نتمنى نكون عند حسن الظن، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.